شبكة فاهم للتعليم المصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا دلوقتي درس الكونفرزيشن بتاعنا. عندنا بيج 12 أو صفحة 12. زي ما اتعودنا ان الكونفرزيشن بتاعنا بيبقى عبارة عن دايلوج. يعني ايه دايلوج؟ يعني محادثة بين اتنين. بيبقى في كلمات informal أو كلمات غير رسمية بتستخدم في لغة الحديث. بيبقى عندنا our ending أو your ending اللي هي بنحدد فيها النهاية بتاعة الكونفرزيشن. يعني الكونفرزيشن بتساوي في الآخر مفتوح واحنا بنعين له نهاية كده من اختيارنا من الثلاث نقط. تمام؟ عندنا في الصورة ولدين وبعدين ولد تحت مدرس وفي ناس بيعملوا experiment تحت. تمام؟ جيم. هنبدأ الكونفرزيشن بتاعنا هنفسره بالعربي بعد كده هنقراه بالانجلش. جيم، what is your favorite subject؟ جيم بيسأل فارس بيقول له ايه مادتك المفضلة؟ فارس بيرد بيقول I like science, I think it's cool, I love the experiments. فارس بيرد عليه بيقول له انا احب العلوم. I think it's cool يعني انا اعتقد انها جميلة، مادة حلوة. cool يعني great او زي ما قلنا بتعبر عن الاكسبتنس. I love the experiments انا بحب اجراء التجارب. جيم بيرد عليه بيقول I prefer history انا بفضل التاريخ. It's fascinating هو جذاب. What are your teachers like this year؟ What are your teachers like this year؟ فاكرين لما قلنا what are your teachers like؟ هو كده بيسأل عن ايه؟ بيسأل عن صفات التيتشرز. بيقول له they are okay هم جيدين. But I don't like the math teacher لكني لا أحب مدرس الرياضيات يعني. He's very strict. He's very strict يعني ايه؟ هو حازم جدا. And he gives a lot of tests ويعطي الكثير من الامتحانات. How about you؟ ماذا عنك؟ I like Mr. Houston the English teacher. أنا أحب مدرس اللغة الإنجليزية Mr. Houston. Your ending هنحط الاندنج بتاعتنا بس نقرا الأول كله الإنجليش وبعد كده نقرا الاندنج أو نفسر الاندنجز الأول. What does Jim say about Mr. Houston؟ إيه اللي عجب جيم في Mr. Houston أو جيم بيقول إيه على Mr. Houston؟ His classes are interesting. He organizes great activities. يبقى فصوله أو محاضراته أو حصصه ممتعة جدا. He organizes great activities. هو بينظم نشاطات رائعة. Number 2 بتقول he speaks English in class. I learn a lot. هو يتحدث باللغة الإنجليزية في الفصل فأتعلم كثيرا. طيب Number 3 بيقول he doesn't give a lot of homework. لا يعطي الكثير من الواجبات. طيب كل دي أسباب تخلينا نحب مدرسينا طبعا. نقرا مع بعض الدايلوج كله ونختار ending. What is your favorite subject؟ Paris, I like science. I think it's cool. I love the experiments. Jim, I prefer history. It's fascinating. What are your teachers like this year? They are okay, but I don't like the math teacher. He's very strict and he gives a lot of tests. How about you? I like Mr. Houston, the English teacher. طيب الاندنج your ending ممكن نحط الاندنج بتاع I guess number 1 و 2 احسن من number 3 اللي هي ما بيديش واجبات كتير. whatever احنا ممكن نختار منهم اي ending. We could say his classes are interesting. He organizes great activities. Number 2 he speaks English in class. I learn a lot. Number 3 he doesn't give a lot of homework. طيب ده كده اي ending ممكن نختاره منه. real talk احنا خدناها قبل كده في درس الفوكابلري بتاعنا. cool يعني great او بتعبر عن الاكسبتنس. تمام؟
about the conversation. عندنا 4 أسئلة وهنجاوبهم خاصين بالconversation. تعالوا نشوف كده. ملاحظين حاجة إن الأسئلة بقت سؤال في نقطتين. What is Faris's favorite subject and why? Number 1 يبقى في شقين، ناخد بالنا بقى واحنا بنحل. What is Faris's favorite subject and why? تمام؟ نحل مع بعض. هنقول إنه الأول هي إيه المادة المفضلة لفارس؟ هي الساينس أو العلوم. يبقى Faris's favorite subject is science. ليه؟ نقطة ونبدأ نحل السؤال التاني اللي هو why. Faris loves the experiments. صح؟ طيب. Faris's favorite subject is science. نقطة. ليه بقى Faris loves the experiments؟ Faris loves the experiments. اوكي، ده اول سؤال عندنا. طيب تاني سؤال بيقول ايه؟ تاني سؤال بيقول Does Jim like history and why? وهنا جيم في الدايلوج بيقول I prefer history, it is fascinating. What are your teachers like؟ صح؟ طيب يبقى الإجابة بتاعتنا إيه؟ على السؤال هو ليه بيحب التاريخ. يبقى هو بيحب التاريخ يبقى yes he does. أول حل عندنا نقوله إن هو yes he does ونختم بنقطة عشان نحل السؤال اللي لازم فيه. yes he does. طب why؟ ليه؟ Because he thinks it's fascinating. هو قال I think it's fascinating. صح؟ يبقى he thinks، ونخلي بالنا من حرف الاس بتاع البريزنت سيمبل. It is fascinating. طيب السؤال التالت بتاعنا بيقول Does Faris like the math teacher؟ هو قال but I don't like the math teacher. يبقى why not؟ تمام، هنقول السبب ان هو he is very strict and he gives a lot of tests. Okay? No he doesn't في الأول. يبقى no he doesn't. ما بيحبش المدرس. does no doesn't. Okay? نقطة. Why not بقى؟ هنقوله the teacher is very strict and gives a lot of tests. يبقى the teacher is very strict and gives a lot. وآ مفصولة عن lot، ها؟ يعني مش لازقين في بعض. عشان دي غلطة شائعة، الناس بتكتب a lot لازقة في بعض. a lot مفصولة عن lot. اوكي؟ طيب no he doesn't. The teacher is very strict and gives a lot of tests. اوكي؟ بس هنا and he gives a lot of tests. هنا ناقصة he بس. يبقى the teacher is very strict and he gives a lot of tests. طيب question number 4, the last question. آخر question عندي. Who is Jim's favorite teacher؟ من هو مدرس جيم المفضل؟ هو قال في الدايلوج I like Mr. Houston the English teacher. طيب يبقى الإجابة بتاعتي هتبقى إيه؟ ده سؤال متكون من سؤال واحد ما فيهوش and why and why not، ما فيهوش.
يبقى his favorite teacher is Mr. Houston, the English teacher. His favorite teacher is Mr. Houston. أصلا the مننساش إن English بتبقى capital. English teacher. تمام؟ كده احنا خلصنا 4 أسئلة. طيب نخش على اللي بعده. بعد كده الجزئية اللي بعدها هي جزئية تقول your turn. Work in a group. Ask your classmates about their favorite subject. Compare your answers with other groups. ده طبعا بيحتاج ان احنا نقوم عمل جماعي نعمله سوا. بيقول لك work in a group. يعني اشتغل في مجموعة. Ask your classmates about their favorite subject. اسأل your classmates أو زملاء الفصل بتوعك عن المادة المفضلة لديك. طيب compare your answers with other groups. هنعمل groups ونقارن إجاباتنا. طيب السؤال ده طالب مننا إن احنا نعمل في عمل جماعي. بنشوف مع بعض المادة المفضلة لدى كل واحد وبنعمل comparison أو مقارنة ما بين إجاباتنا. طيب عامة what is your favorite subject? It could be history, it could be science, it could be art, it could be English, it could be math, it could be Arabic, it could be religion. ممكن تبقى أي مادة احنا بناخدها. تمام؟ دراسات اجتماعية، geography, history, تاريخ. ممكن تبقى ايه؟ أي مادة. تمام؟ طيب بتحب المادة دي ليه؟ ممكن تبقى science مثلا because I like experiments زي صاحبنا هنا في الدايلوج. ممكن تبقى English مثلا عشان خاطر I think it's fascinating. ممكن تبقى math I think it's challenging. لما احنا مثلا بنحس ايه بيبقى عندنا المسألة صعبة شوية بس لما بنحلها بنحس كده بانتصار ان احنا حلينا صح. ده كده challenging. لما بقول على حاجة difficult بقول ان هي صعبة يعني I don't like geography it's difficult. ممكن اقول على history difficult. في ناس بتحب الهيستوري في ناس بتشوفه difficult. فاحنا في الاخر مختلفين. اهم حاجة what is your favorite subject؟ ده السؤال اللي بسأله عشان اعرف المادة المفضلة لكل شخص عندنا. طيب why ده بقى ايه الإجابة اللي المفروض يجاوبها ليه بيحب المادة دي. تمام؟ كده احنا خلصنا الجزء بتاع الconversation. في بقى about you في 4 questions هناخدوهم معانا. Do you have lots of homework؟ هل مدرسينا بيدونا واجبات كتيرة؟ هل عندك واجبات كتيرة؟ What is your school schedule like؟ السكول schedule بتاعك عامل ازاي؟ يعني عندك كم حصة في اليوم؟ عندك كم يوم في الأسبوع بتروحوا؟ Who's your best friend at school؟ من هو صديقك المفضل في المدرسة؟ What does he or she look like؟ طيب تعالوا نشوف أول سؤال مع بعض كده ممكن نجاوبه ازاي. Do you have lots of homework؟ طب أنا عندي واجبات كتير هقول إيه؟ Yes I do. أو لو أنا ما عنديش واجبات كتير هقول إيه؟ No I don't. طيب لو أنا عايزة أجاوب على السؤال تاني بقول What is your school schedule like؟ هقول مثلا I have math 4 times a week. I have English 5 days a week. ممكن كمان أقول إن أنا إيه my school schedule consists of مثلا 5 periods a day. 5 محاضرات في اليوم أو 5 حصص في اليوم. I take مثلا math, English, science, Arabic, Spanish أو French. ومثلا باخد history أو geography صح؟ طيب ده كده ممكن يبقى شرح السكيدجول بتاعنا. Who is your best friend at school؟ من هو صديقك المفضل في المدرسة؟ My best friend at school is سلمى أو my best friend at school is عادل. ممكن يبقى سلمى ممكن يبقى عادل ممكن يبقى صلاح ممكن يبقى زينب ممكن يبقى أي حد. What does he or she look like؟
طيب احنا كتبناها في الرايتنج، عادل كان شكله عامل ازاي، وسلمى كان شكلها عامل ازاي. look like what does she look like او what does he look like بيسأل عن الفيزيكال appearance عشان في كلمة look شكله عامل ازاي. تمام. طيب كده يبقى احنا خلصنا الدرس بتاعنا. خلصنا اول حاجه الكونفرزيشن اللي كان ما بين جيم وفارس، وحلينا الاسئله. الاول اخترنا النهايه بتاعتنا، بعدين حلينا الاسئله، ودخلنا على اليور تيرن اللي هو دورك انت. بنحل الاسئله او بنعرف ازاي نسال اصدقائنا عن our favorite subject. بعد كده دخلنا على about you، اخدنا 4 اسئله شفنا ممكن نحلهم ازاي شفوي كده. وكده يبقى احنا خلصنا الدرس بتاعنا بتاع الكونفرزيشن. ان شاء الله اشوفكم في درس جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شبكة فاهم للتعليم المصور.